السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبطال الصف الثاني الإعدادي، ازيكم عاملين إيه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وصحة وعافية وسلام. إن شاء الله في فيديو النهاردة هنكمل سلسلة المراجعة اللي احنا بدأناها. هنراجع على يونت 10 النهاردة، بس قبل ما نخش على يونت 10 هنحل الست أسئلة اللي احنا سيبناهم في الوحدة التاسعة. ديت الناس مشكورة اللي جاوبت الأسئلة. يلا بقى السؤال رقم 16 على طول. Do you mind نقط the window؟ احنا قلنا mind لو جه بعدها النقط على طول يبقى بعدها الفيرب مضاف ايه ing. اما mind لو جت في الجملة والنقط بعيدة عنها بكل اختصار، يعني بكل بساطة هنجيب الفعل في المصدر. تمام، يبقى هنا بقى open، الكلمة هنا لازقة في mind يبقى نضيف لها ing تبقى opening. السؤال رقم 17. شال اي، احنا قلنا شال اي بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر، فنشيل الاي ان جي. رقم 18. you know how to paint pictures. فهنا بقى احنا قلنا know how to في المضارع البسيط بيجي قبلها do او does على حسب بقى الفاعل هنا you يبقى يبقى do. تمام، اما لو الفعل مفرد تبقى الاجابه does. 19. I can not English well. احنا قلنا كان بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر، فهنشيل الاي ان جي. رقم 20. which musical instruments are you able to؟ احنا قلنا برضو able to بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر. رقم 21. داليا is able to not make up. برضو احنا قلنا able to بيجي بعدها الفعل فين؟ في المصدر، فنشيل الاي ان جي. زي ما انتم شايفين دي كلها اسئله امتحانات واسئله تافهه جدا، فان شاء الله الامتحان هيجي سهل ودلوقتي هنراجع على اهم كلمات الوحده العشرة وهنحل اهم الاسئله اللي على الكلمات الوحده العشرة، وان شاء الله هنشرح القواعد بتاعه الوحده العشرة بكل بساطه خالص اكنك اول مره تسمعها، وهنحل برضه اهم الاسئله اللي على القواعد. تمام. نخش على اول الكلمات. حزام يعني بيلت، وطبعا الحزام ده بيكون مصنوع من من الليزر، يبقى البيلت ميد اوف ليزر، مصنوع من من الجلد. هيد سكارف معناها حجاب، سكارف معناها شال او وشاح. هاند باج حقيبة اليد. ترينرز حذاء رياضي. ايرنج معناها حلق. خلي في بالك بقى لو شلت حرف الايه هنا هتبقى معناها مخطئ او غلطان. تمام، يعني لو شلت يا مستر حرف الايه هتبقى مخطئ. ايوه تبقى كده ERRING، دي معناها مخطئ او غلطان. تمام. جلابية سان جلاسز نظارة الشمس. صندل. سبيشال اوكيجن مناسبة خاصة. لاكشري معناها فخم او فاخر. اندستري معناها الصناعة. بريفكت معناها مثالي، بيساوي كلمة اسمها ايدلست. البيئة environment، والبيئة ديت اي حاجة بتحوطك دي اسمها environment. كيميكال مواد كيميائية. كروب محصول. كاستمر زبون. chest of drawers معناها خزانة ذات أدراج. تول معناها أداة يدوية. هيدفونز معناها سماعات الرأس. بورو معناها يستعير، وبتيجي بعدها كلمة from. borrow from يستعير من. borrow from. بيك معناها يقطف أو يلتقط. جامبر معناها بلوفر. تراي اون يقيس ملابس. سمارت أنيق أو مهندم. traditional تقليدي. سترايبد معناها مخطط أو مقلم. خلي في بالك بقى لو ضعفت البي هنا تبقى معناها هتبقى النطق بتاعها ستريبت. تمام، والمعنى خالص هيختلف، المعنى يختلف تماما. تمام، فيبقى المعنى بتاعها تعرية او تجريد. لو هنا ضعفت البي هتبقى معناها تعرية. زي ما اقول لك مثلا الاهرامات على مر السنين حصل لها تعرية يعني بقى ستريبت. تمام.
فلات يعني شقة بتساوي كلمة اسمها ايه؟ ابارتمنت. تمام. دي اهم الكلمات الموجودة عندك. في كلمات تانية يا مستر؟ في كلمات تانية المفروض برضو انت تكون حافظها ومركز عليها، زي مثلا كلمة شيت. شيت معناها ملاية بتاعت السرير او الغطا بتاع السرير. هنا هناخد برضو الكلمات المهمة زي شيت معناها ايه؟ غطا، غطا السرير. تمام. كلمة كمان زي دام معناها سد. تغيير الملابس اللي هي changing room. تمام. ديت من أهم الكلمات اللي عندك في الوحدة العشر. تمام. انت برضو تكون حافظ الكلمات اللي موجودة في الوحدة وتركز على دي ايه أهم حاجة. ودلوقتي هنخش على القواعد اللي عندنا بكل بساطة خالص. أول قاعدة عندنا اسمها ايه؟ adjective order، اللي هي ترتيب الصفات. قال لك ايه؟ لما يجي لك اكتر من صفه وانت عايز ترتب، انا مش عارف ارتب ازاي بقى. قال لك في قاعده عندنا اللي انت ازاي ترتب الصفات. اول حاجه الصفه يا اما يجيب لك صفتين او ثلاثه او اربعه كحد اكثر. اكتر حاجه يجيبها لك هم ايه؟ حوالي اربعه، مفيش اكتر من اربعه. تمام. يبقى صفات لا تزيد عن ايه؟ اربع صفات. دي اول حاجه. طب احل ازاي يا مستر؟ القاعده ديت للاسف حفظ فانت لازم تكون حافظ القاعده عشان تحل. انا هحاول بقى ايه؟ ابسط لك القاعده بكل بساطه خالص. اول حاجه ترتيب الصفات، ببدا بالوصف. تاني حاجه الحجم. تالت حاجه الشكل. رابع حاجه العمر. خامس حاجه اللون. سادس حاجه ماده الخام. سابع حاجه اسم الشيء. وانا يا مستر كل ما احفظها بغلط. طب بص نحاول ايه؟ نختصرهم لك في كلمتين مثلا. تعالى كده اختصرهم لك في كلمتين. ايه يا مستر الكلمه اللي انت هتختصر القاعده فيها؟ والله بكل بساطه كلمه اسمها ايه؟ وحش علم الاسم. ايوه زي ما بقول لك كده، وحش علم ايه؟ الاسم. الواو وصف. الواو ايه؟ وصف. تمام. الحاء حمار. حاسس لحد الحمار والله لا الحاء حجم. تمام. تمام. يبقى اول حاجه الواو وصف، الحاء حجم، الشين شكل. تمام. العين عمر، اللام لون، الميم مادة خام، والاسم الاسم. تمام. بكل بساطة اختصر القاعدة في ايه؟ وحش علم الاسم. تمام. الواو وصف، الحاء حجم، الشين شكل، العين عمر، اللام لون، الميم مادة خام، واخر حاجة الاسم زي ما هي. تمام. تمام. انت احفظ الكلمتين دول واحفظ بقى الكلمات بقى. في كلمات بتدل على الوصف. ايوه يا مستر، اول ما اشوفهم اعرف ان انا في الوصف. تمام. زي ايه؟ pretty، nice، beautiful، colorful، expensive، strange. دي معناها دي كلمات كلها بتدل على الوصف، فانت لما تشوفهم تجيبهم ايه في الاول. تاني حاجة الحجم اللي هي السايز، زي big او small، large، medium. دي كلها برضو كلمات بتدل على اللي الحاجة ديت تبع الحجم. تمام. الشكل اللي هي الشيب، زي long، short، striped اللي هي مخطط، لوس واسع. في كلمة كمان اسمها راوند، الشكل او الراوند اللي هي ايه؟ راوند يعني شكل دائري. تمام. فهنا برضو تبع ايه؟ تبع الشكل. يبقى اول حاجة قلناها الوصف، تاني حاجة الحجم، تالت حاجة الشكل. فانت لازم تحفظ بقى الكلمات ديت. دي كلمات اول ما تشوفها اعرف ان انت تبع الوصف او الحجم او الشكل. تمام. تمام. بعد كده العمر، اللي هي زي الاولد القديم، نيو جديد، انشنت قديم، مودرن حديث. تمام. بعد العمر اللون. بعد العمر ايه؟ اللون. اي بقى لون عندك ده تبع اللون. المادة الخام زي القطن. القطن مادة خام. الجولد مادة خام. الليزر اللي هو الجلد مادة خام. بلاستيك، الكتريك، وودن. في كلمة اسمها لينين، LINEN. في كلمة اسمها وول اللي هو الصوف. تمام. تمام. فدي كلها كلمات
بتدل على المادة الخام. اخر حاجة خالص اللي هي الاسم، اللي هو دريس، كلوز، جلابية، سكارف، نيكلس، اي حاجة من الحاجات دي تبقى ايه اسم. يبقى مستر اختصرنا القاعدة في كلمة اسمها وحش علم الاسم. الواو والوصف احفظ كلمات الوصف. الح اللي هي الحجم احفظ كلمات الحجم. الشين شكل احفظ كلمات الشكل. العين عمر احفظ كلمات العمر. اللام لون احفظ كلمات اللون، وهكذا. الميم مادة الخام، والاسم اللي هو ايه اسم الشيء زي ما هو. تمام. تحفظ الكلمات دي بالترتيب عشان هو هيحاول يلخبطك. فناخد الامثله كده. اول مثال عندك بيقول she wears a long green coat، جلابيه. اول حاجه long تبع الشكل، تمام. بعدها الجرين تبع اللون، تمام. الكوت ماده خام، تمام. جلابيه تبع الاسم، تمام. يبقى بدأ ايه بقى الشكل، بعدها لون، بعدها مادة خام، بعدها ايه اسم الشيء. تنفع ولا ما تنفعش؟ تنفع. ليه تنفع؟ علشان هو بدأ مثلا ايه 1 2 3 4 مثلا. اما لو كان لخبط لك بدأ مثلا 4 2 3، لا ده غلط. احنا بنبدأ بالترتيب. الشين شكل، بعدها العين عمر، بعدها اللام لون. فهنا ايه جاب الشكل الاول، بعدها ايه اللون، تمام. اللون ينفع يجي بعد الشكل؟ ايوه ينفع يجي بعد الشكل، تمام. بعدها المادة الخام تنفع تيجي بعد اللون؟ ايوه تنفع تيجي بعد اللون. الاسم ينفع يجي بعد المادة الخام؟ ايوه ينفع يجي بعد ايه المادة الخام. فانت احفظ الكلمة ديت، وحش علم الاسم، واحفظ الكلمات اللي بتدل عليها، وهتلاقي القاعدة تافهة جدا بالنسبة لي. طب يا مستر لو جاب لي كلمتين، هيجيب لك في التصحيح الخطأ يجيب لك كلمتين غلط. مثلا يعني زي ايه مثلا؟ زي مثلا ريد احمر، ويجيب لك حاجة قبلها عشان ده غلط. يجيب لك مثلا ايه مودرن حديث. فانت كل اللي انت هتعمله هتبدل، تمام. هتجيب الاولى التانية والتانية الاولى، تمام. نخش على القاعدة التانية. دي بقى القاعدة التانية بكل بساطة خالص. القاعدة التانية بكل بساطة خالص اسمها ايه اسماء الاشارة، اللي هي demonstrative اسماء الاشارة. عندنا 4 اسماء للاشارة، اللي هي this مع المفرد القريب، ذات مع المفرد البعيد. يبقى مع المفرد يا جماعة بكل بساطة خالص this وذات. لو الحاجة قريبة مني تبقى this، لو الحاجة بعيدة عني تبقى ذات. بس ايه الشرط؟ اللي هي تكون مفرد. يبقى لو المفرد حاجة مفردة بستخدم معاها this أو ذات. قريبة مني تبقى this، الحاجة ديت بعيدة عني تبقى ايه ذات. في كلمة بتدل إن الحاجة دي بعيدة، اللي هي حاجة اسمها over there. over ايه there، تمام. قال لك زيس بتستخدم للاسم الإشارة مع إيه؟ اسم الإشارة الجامع القريب. لو الاسم الإشارة ده لو الاسم جمع هستخدم معاه زيس، تمام. يبقى هنا بقى الاسم جمع وقريب مني زيس، الاسم جمع وبعيد عني زوس. عايز تقول لي يا مستر من الآخر اختصار لك ان هو المفرد بكل بساطة خالص لو حاجة مفردة، تمام، وقريبة مني هستخدم معاه ايه زيس. طب لو حاجة بعيدة عني ومفردة هستخدم معاها ذات، تمام. يبقى هنا ايه قريب مفرد قريب، وهنا مفرد بعيد. اعرف ازاي ان الكلمة دي مفرد بعيد؟ هتلاقي في كلمة زي over there، تمام. لو الكلمة جامعة قريب هستخدم معاها ايه these. اما لو الكلمة جامعة بعيد هستخدم معاها ايه those، تمام. انا دلوقتي لو شفت كلمة over there، over there يا مستر انت قلت من شوية اللي هي كلمة بتدل ان الحاجة ديت بعيدة. فانا بقى ايه بكل تركيز خالص وبكل ذكاء لو شفت كلمة over there لا اما استخدم ذات او استخدم زوس. ازاي يا مستر؟ مش احنا قلنا ذات مع المفرد البعيد وزوس مع المفرد مع الجامع البعيد، تمام. قال لك بقى لا اما اختار ذات لا اما اختار ايه زوس.
فاختار يا مستر ذات ولا زوز؟ قالك كل اللي انت هتعمله يا معلم اللي انت هتبص على الاسم. والله لو الاسم مفرد هستخدم ذات، لو الاسم جمع هستخدم زوز. تمام، دي اول تريكايه. اكتبوا الحاجه ديت عشان دي حاجه مهمه. تاني تريكايه عندك كلمه بط. كلمه بط، احنا قلنا ان كلمه بط ديت، كلمه بط معناها لكن، وبتدل على التناقض. بتدل على ايه؟ التناقض. يعني ايه يا مستر بتدل على التناقض؟ يعني لو قبلها مثبت يبقى بعدها منفي، قبلها ركز بقى هنا كده، قبلها مفرد قريب يبقى بعدها مفرد ايه؟ شاطرين، مفرد بعيد. مفرد بعيد يعني عايز تقول ايه يا مستر؟ عايز تقول ايه يا مستر؟ قال لك لو قبلها مفرد قريب اللي هو this يبقى اذا بعدها ايه؟ ذات. لو قبلها ذات يبقى اذا بعدها ايه؟ this. تمام تمام. قال لك لو قبلها جمع قريب يبقى اذا بعدها جمع ايه؟ بعدها جمع بعيد. لو قبلها جمع قريب زي this these يبقى اذا بعدها جمع بعيد زي those. تمام تمام. لو قبلها جمع بعيد يبقى اذا بعدها جمع ايه؟ قريب. اللي احنا قلنا ليه بقى؟ علشان بط بتدل على التناقض. تمام تمام. ديت ملخص القاعده اللي عندك. تمام. بكل بساطه خالص احل ازاي يا مستر؟ هتبص على الاسم، الاسم مفرد استخدم اما this او ذات. الحاجه ديت قريبه مني هستخدم this، الحاجه ديت بعيده عني هستخدم ذات. لو شفت كلمه over there والاسم مفرد هستخدم ذات. تمام. الحاجه ديت جامع وقريبه مني هستخدم these، اما لو الحاجه ديت بعيده عني وجامع هستخدم those. شفت كلمه بط هتبص على اللي قبلها لقيت this يبقى اذا هتجيب اختها اللي هي البعيده اللي هي ايه؟ ذات. لقيت those يبقى نختار ايه؟ these. تمام بكل بساطه خالص. ديت اسماء الاشاره. نخش بقى على حاجه اسمها one و ones. بنستخدم one بدل الاسم المفرد عشان ما نكررش الاسم تاني. تمام تمام. وبنستخدم ones بدل الاسم ايه؟ الجمع. تمام تمام. في بقى قال لك ايه؟ اول تركية عندك واحد، لاحظ ان one بتيجي بعد كلمة ذا او ones. بعد ذا لا اما اختار one او ايه؟ one او ones. لو الاسم مفرد اختار one، لو الاسم جمع اختار ايه؟ ones. بعد اسماء الاشاره اللي هي this وذات وذيس وذوز بستخدم لا اما one او ones حسب برضو حسب الاسم. لو الاسم مفرد استخدم one، لو الاسم جمع استخدم ones. تمام تمام. برضو قال لك بستخدمها بعد كلمه اسمها which. اما اشوف which من غير ما افكر لا اما one او ones. تمام. ديت هي القاعده بكل بساطه خالص. فهنا هنحل كده. اول سؤال بيقول لك ايه؟ مثال the beautiful dress is the. احنا قلنا اول ما اشوف the يا اما اختار one يا اما اختار ones على حسب الاسم اللي قبلها. الاسم beautiful dress فستان جميل، الفستان ده مفرد ولا جمع؟ مفرد، فاذا هستخدم كلمه ايه؟ one. تاني سؤال which is car which is your car نقعد the red one or the blue one. برضو كلمه the هيجي بعدها لا اما one او ones على حسب الاسم اللي قبلها. العربية بتاعتك مفرد فاذا نختار ايه؟ one. تمام تمام. تاني سؤال these trainers are much better than the ones I had before. ليه يا مستر استخدمنا ones؟ علشان الحذاء الرياضي ده جمع اخر حرف اس يبقى اذا عشان كده استخدمت once. بكل بساطة دي القاعدة، وان شاء الله تكون فهمتوها. واحنا اعتبر كده قلنا كل التريكات اللي فيها. ودلوقتي هنخش على اهم الاسئلة اللي موجودة عندك على الكلمات بتاعة الوحدة. وده اول سؤال. الاسئلة ديت كلها جت قبل كده في المحافظات، فايه نركز في الاسئلة. مستر and Mrs. عثمان
ازاي مسز عثمان؟ هنا في غلطة، هنشيل هنا الاس ونحطها مثلا هنا، يبقى مسز اند مستر عثمان لايف ان ا بيج نقط ان اسوان. عايز اقول مستر عثمان بيعيش في شقة في اسوان، تبقى ايه؟ فلات. رقم 2 it is a long blue نقط you wear it around your neck، حاجة انت بتلبسها حوالين العنق بتاعك او حوالين رقبتك. ايه هي؟ بيلت الحزام؟ لا. هاند باج الشنطة. صندل؟ لا. سكارف اللي هو الوشاح او الطرح. نقط here is a jewelry that women wear around their necks. الإجابة هتكون ايه؟ necklace اللي هي العقد. رقم 4 this is my school نقط I have to wear it every school day. بيقولك عايز اقول اللي ده ايه؟ حاجة انا بلبسها كل يوم وانا رايح المدرسة، اللي هو الزي الرسمي اللي هو ايه؟ اليونيفورم. 5 when I نقط something from my friend I give it back، انا برجعها له. lend معناها يعطي، تمام. check معناها يفحص. give معناها يعطي. borrow معناها يستعير او يأخذ، لما انت بتاخد حاجة من صاحبك انت بترجعها له. وبورو بتيجي مع ايه؟ from. السؤال ده حلو. رقم 6 the نقط is the people and things around you in your life، حاجة بتكون محوطاك. ايه هي بقى؟ اللي هي البيئة environment. رقم 7 نقط are a large amount of plants that are growing to be sold. تبقى الإجابة ايه؟ crops المحاصيل، عبارة عن نباتات بتنمو. رقم 8 cotton from Egypt is very good. It is often used to make clothes. أقولك القطن ده بيعمل ملابس فخمة. فخم بقى يعني أو فخم، luxury. 9 all the cotton is not by hand to keep it soft، عشان يكون ناعم. بيقولك إن القطن كله بيتجمع عن طريق الإيد علشان إيه؟ يحافظ على النعومة بتاعته. عايز أقول يقطف أو يتجمع baked أو يجمع. رقم 10 نقط نقط means something produced by a scientific process، هي chemicals. 11 in winter في الشتاء I usually wear heavy، أنا في الشتاء على طول بلبس إيه بقى؟ عايز أقول بلوفر اللي هو جامبر. السؤال رقم 12 you have to choose good not to practice running، عايز أقول أنت يجب أن أنت تختار حذاء رياضي حلو عشان تتدرب على الجري، اللي هو بقى ترينرز. اما ترينز دي معناها دي جمع قطر، تمام. سليبرز معناها شبشب، ودي طبعا غلط. 13 رقم 14 what نقط would you like؟ قالك ايه؟ large please، عايز الحجم يكون كبير. فعايز اقول له ايه المقاس اللي انت عايزه؟ المقاس يعني ايه؟ size. what size would you like؟ 15 scientists can make not in laboratories، مختبرات laboratories. عايز اقول لك ايه بقى؟ بيعملوا مواد كيميائية، يبقى chemicals. 16 there are a lot of not in the supermarket as there is a sale. عايز اقول لك ايه؟ يوجد من العديد من الزباين في السوبر ماركت عشان يشتروا. زباين يعني بقى customers. السؤال رقم 17 the shopkeeper asked the man to go to the not to try on the jacket. يقول لك صاحب المحل قال للراجل روح حجرة ايه او روح لايه عشان تغير الملابس. فالمفروض ايه؟ تروح فين؟ حجرة تغيير الملابس اللي هي changing room. Not is a piece of furniture for keeping clothes in، اللي هي حاجة قطعة من الأساس بتحط فيها الملابس أو بتحفظ فيها الملابس، اللي هي chest of drawers اللي هي الخزنة. رقم 19
it is a beautiful jacket. you look very. الجاكيت ده حلو عليك. انت تبدو أنيق. أنيق بقى يعني ايه؟ smart. I cover my bed with a nice made of linen. عايز اقول انا مغطي السرير بتاعي بملاية. ملاية يعني ايه بقى؟ شيت. 20 do you like wearing modern or not clothes. عايز اقول له ايه؟ هل انت بتحب تلبس الملابس الحديثة ولا القديمة اللي هي التراديشنال، الحاجة اللي هي التقليدية traditional. 22 heavy clothes help you in winter to not warm. warm بيجي قبلها ايه؟ keep warm عشان تحافظ على الدفء بتاعك. احنا بنلبس الملابس التقيلة في الشتاء علشان تحافظ على ايه؟ الدفء بتاعك. 23 before going to the club I wear my. قبل ما اروح النادي انا بلبس ايه؟ بلبس الحذاء الرياضي trainers. 24 these traditional clothes keep me cool and not me from the sun. عايز اقول وبتحميني من الشمس، يبقى ايه؟ protect. 25 people often wear some clothes for not occasion. هنا مناسبة خاصة يعني ايه؟ special occasion. 20 before buying any clothes. قبل ما تشتري اي ملابس you should try them. المفروض انت تجربها on in the not room. المفروض تجربها فين بقى؟ في حجرة تغيير الملابس اللي هي ايه؟ changing room. 27 women usually wear not to protect their hair. علشان تحفظ الشعر بتاعها اللي هي ايه بقى؟ head scarves اللي هي الوشاح او الحجاب يعني. 28 shoes bags and belts are often made of. بيكونوا مصنوعين من ايه؟ من الجلد الليزر. 29 clothes factories cause a lot of. المصانع بتاعت الملابس بتسبب العديد من ايه؟ so ولذلك they are bad for the environment. عشان كده هي حاجة وحشة للبيئة، يبقى بتسبب ايه؟ التلوث اللي ايه؟ pollution. 30 I like to be not and feel relaxed in my clothes. انا عايز اكون مستريح ايه؟ comfortable وحاسس بالاسترخاء لما اجي البس الملابس الحلوة يعني. 31 means looking clean and tidy. حاجة معناها اللي هي حاجة جميلة ومريحة أو نظيفة، يبقى هي smart، حاجة حلوة. 32 some animals have not skin like zebra. احنا الحيوان الوحش ده بيكون ايه؟ مخطط معناه ايه بقى؟ striped. 33 the shop assistant asked me about my shoes not. الراجل المساعد اللي في المحل سألني على، عايز اقول ايه؟ مقاس الشوز بتاعي. مقاس يعني السايز. كده نكون خلصنا اهم الاسئله اللي على كلمات الوحده العشرة. ان شاء الله دلوقتي هنخش على اهم الاسئله اللي على قواعد الوحده العشرة. مستر لخص لي كده قاعده تاني كده بتاعت الصفات اللي انا بتلخبط فيها. اول حاجه عندك من اللي خاصه في كلمه اسمها ايه؟ وحش. علم الاسم. الواو وصف. الحاء حجم. الشين شكل. العين عمر. اللام لون. الميم مادة خام. الاسم تمام. فهنا بقى أول حاجة سهى always wears ذات نقط بلوزة in the summer. أول حاجة نحل كده بالاستبعاد. أول حاجة بدألك بالقطن مادة خام، بعدها وايت اللون. لا احنا قلنا وحش علم الاسم. القطن مادة خام تمام اللي هي الميم. وايت اللون قبلها لا تبان، المفروض ايه؟ اللون وبعدين القطن، يبقى ده غلط. وايت وبعدين القطن ماشي تنفع. قطن وبعدين اللوز لا غلط.
وايت وبعدين لوز برضو غلط. ليه؟ عشان وايت لون ولوز تبع الشكل، فالمفروض ايه؟ الشكل الاول وبعدين اللون. السؤال رقم 2 in winter it is a good to wear. في الشتاء المفروض تلبس، او من الجاد ان انت تلبس اول حاجه اللونج الشكل، ماشي تنفع. سوكس، سوكس ده الاسم ده اخر حاجه خالص. سوكس معناها يا مستر معناها شرابات، الشراب ده اسم، فالمفروض الاسم ده بيكون في اخر الجدول خالص، فانا جاب لك حاجه بعدها يبقى ده غلط. وول، وول ديت اللي هو الصوف، الصوف دي تبع الماده الخام، تمام. بعدها لونج الشكل، ماده خام وبعدين شكل، لا احنا قلنا ايه؟ وحش علم الاسم، الشين المفروض تيجي الاول وبعدين بعدها الماده الخام، ده غلط برضه. لونج جاب لك الشكل، تمام ماشي. وول المادة الخام، ماشي. سوكس الشرابات اللي هي الاسم، ماشي دي تنفع. رقم 3 انت بس احفظ كلمة وحش علم الاسم، واحفظ الكلمات، احفظها بالترتيب طبعا، تمام. واحفظ الكلمات اللي بتدل، الكلمات اللي عليها، يعني مثلا الوصف احفظ كلمات الوصف، احفظ كلمات الحجم وهكذا، فانت تحل القاعدة بكل سهولة. السؤال رقم 3 my friend lost his not sunglasses. اول حاجه نرتب expensive غالي، ده تبع ايه؟ الوصف. بلاستيك، بلاستيك تبع الماده الخام وبعدين بلاك اللون، لا المفروض وصف وبعدين اللون وبعدين الماده الخام، عشان الماده الخام اللون، الماده الخام بتيجي بعد اللون، يبقى اول واحده غلط. تاني حاجه بلاك اللون، ماشي. بلاستيك المادة الخام، ماشي اللون بيجي قبل المادة الخام. اكسبنسيف الوصف، هو الوصف بيجي في الآخر؟ لا الوصف بيجي أول حاجة. اكسبنسيف بدأ بالوصف، تمام. بلاك اكسبنسيف يعني ايه يا مستر؟ بس عشان نعرف، اكسبنسيف معناها غالي، الحاجة دي معناها يعني كده بوصف الحاجة اللي هي غالية، تمام. بلاك اللون، ماشي اللون. بلاستيك بلاستيك مادة خام، تمام، يبقى هنا وصف لون مادة خام، تمام تنفع. رقم 4 هدى has not a وان jacket. أول حاجة old، old اللي هي العمر، ماشي، يبقى احنا بدأنا من العين، تمام. المفروض يبقى بعد العين تبقى عين لام ميم الاسم، صح ولا لأ؟ علم الاسم بدأ بالعين. strange معناها غريب، غريب دي تبع ايه؟ تبع الوصف، بصف الحاجة ديت اللي هي غريب، يبقى ده غلط. المفروض الوصف ده بيجي في الأول خالص، يبقى ده غلط. old سترينج برضو جاي في الاخر، هنا برضو غلط. سترينج جاي في الاخر غلط. سترينج جت في الاول، صح. في طريقه بقى بتحل اللي هي ايه؟ عن طريق الاستبعاد. يعني ايه مثلا طريقه الاستبعاد؟ ان انت تقرا اول 3 كلمات، تمام، فتشوف بقى فين الوصف. لو مثلا جاب لك الوصف في الاخر يبقى ده غلط، احنا عايزين الوصف فين؟ في الاول، بكل بساطه خالص اهي. السؤال رقم 5 وات نقط. هنا بقى جاب لك اول حاجه القطن وبعدين نايس، هنا بيوصف حاجة، نايس ديت تبع الوصف، غلط. المفروض الوصف يجي فين؟ في الأول، لازم يبدأ بوصف. هنا بدأ بوصف، تمام، يبقى الإجابة إيه؟ سي، نايس وبعدين لونج وبعدين الكوتن وبعدين سكارف، تمام، دي الإجابة صح. هنا بدأ بالاسم في الآخر، لا المفروض وصف وبعدين الشكل وبعدين المادة الخام وبعدين الاسم. Do you have enough money to buy this belt؟ belt معناها حزام، ماشي. اول حاجه ليزر، نقرا كده، نحل بقى طريقه الاستبعاد، شوف انا هحل ازاي. لونج شكل، بلاك لون، ليزر اللي هو الجلد، تنفع ولا ما تنفعش؟ تنفع والله. ليه؟ وحش شين شكل، وحش علم وبعدها العين، ما فيش عين. اللام لون، جاب لك اللون، وفي الاخر ليزر اللي هي الماده الخام. 7 she likes clothes. اول حاجه هحل ازاي يا مستر؟ هبدا اقرا اول 3 كلمات. لينين تبع ايه؟ تبع الماده الخام، المفروض الماده الخام بتيجي قبل الاخير قبل الاسم، فهتبقى ده غلط خالص. جاب لك اللون وايت،
وبعدين لوس الشكل وبعدين لينين، برضو غلط. ليه؟ علشان الشكل المفروض يجي الأول. الشكل بيجي الأول، بيجي قبل اللون. ليه يا مستر؟ عشان اسمها وحش الشكل. تمام. علم وبعدين العمر وبعدين اللون. فتبقى الإجابة ايه من غير ما فتبقى الإجابة ايه هنا؟ الإجابة هتبقى رقم دي. رقم 8 This is not a jumper. تمام. red بدأ باللون. نايس، لا نايس ده تبع ايه؟ الوصف، والوصف يا مستر بيجي في الأول، فالسبعة ديت برضو. فهنا جاب لي وصف في الأول وهنا جاب لي وصف في الأول. تمام ماشي. هنا جاب لك وول المادة الخام. المادة الخام ديت بتيجي قبل الأخيرة. تمام. ريد اللون. المادة الخام اللي بتيجي الأول ولا اللون؟ لا اللون يا مستر بيجي الأول. فتبقى الإجابة ايه؟ رقم دي. السؤال رقم 9 يقول لك ايه؟ My grandfather used to have not sandal. تمام. أول حاجة بدأ بالعمر. الأولد ماشي. لايت اللون. العمر وبعدها اللون. نجرب كده. وحش، واو، ح، شين، علم اللي هي العين وبعدين اللام وبعدين الميم وبعدين الايه في الاخر الاسم. اول حاجه بدأ بالاولد العمر اهو، العين اهي. بعدين اللايت اللون ماشي، وبعدها المادة الخام ماشي تنفع. يبقى اذا الاجابه ايه؟ رقم ايه. بكل بساطه خالص اهو. رقم 10 she is wearing a new dress. long بدأ بالشكل. تمام. beautiful بيوصفها. المفروض beautiful ده وصف، فالمفروض الوصف ده مستر يجي في الأول. يبقى أنا هستبعد الأخيرة، فيتفضل لي B و C. واحنا عارفين إن الشكل بيجي قبل اللون. ليه يا مستر؟ عشان هنا وحش الشين اهي وبعدين اللام اللي هي اللون. فهتبقى الإجابة ايه؟ رقم B. beautiful وصف، long شكل، white لون. رقم 11 I have got a not necklace. تمام برضو beautiful وصف اهو. بكل بساطة خالص احنا قلنا البيوتيفول ده وصف والوصف ده بيجي في الاول وخلاص. هي دي الإجابة بكل بساطة اهي. مستر في لخبطة هنا في الاس. يبقى ميسيس اند المستر عثمان لايف ان a not flat in أسوان. ماشي نحل كده. السؤال رقم 12 مستر اند ميسيس عثمان. لا هنا في غلطة، المفروض هنا الاس تبقى هنا ميسيس اند مستر عثمان لايف ان a not flat in أسوان. ماشي هنبدأ كده. بدأ بالحجم بيج، بدأ قصدي بالحجم بعدها العمر بعدها الوصف. تراديشنال ده وصف. تمام. فالمفروض الوصف يجي الأول، فهنا ايه جاب لك السبعة ديت، فايه جاب لي تراديشنال هنا في الأول وجاب لي هنا برضه ايه تراديشنال في الأول. فهنشوف هنا بقى الاولد. احنا كنا بنقول ايه؟ وحش علم. تمام. الشين بعد الوصف. الشين شكل، فانا عايز اجيب الشكل الاول وبعدها ايه؟ العمر. فهنا ايه تبقى الاجابه ايه؟ دي. traditional big old وصف شكل وصف حجم عمر. تمام. رقم 13 هدى. رقم 13 هدى is father has bought and not car. اول حاجه عايز اوصف ايه؟ اول حاجه استبعد الكتريك. ليه يا مستر؟ علشان ده تبع الماده الخام. فيتفضل لي ريد. اتفضل لي ايه وبي. ريد لون، نيو عمر. اللون بيجي قبل العمر. فهنشوف كده هنا علم بقى. اللام هنا علم، العين عمر واللام لون. فالمفروض ان العمر يجي قبل اللون. فهنا ايه غلط، علشان ريد لون ونيو عمر، فالمفروض العمر يجي قبل الايه؟ اللون. فهتبقى الاجابه بالاستبعاد ايه؟ بي. رقم 14 we went to the island in a boat. اول حاجه
wooden هستبعدها اللي هي مستر، عشان wooden دي مادة خام وبتيجي بتيجي قبل نهاية الجدول، تمام، اللي هي قبل الأخيرة. فإيه، وأنا جايب لك بعدها صفتين، فكده غلط، عشان آخر حاجة المفروض الاسم، وهي يعتبر قبل الأخيرة. ازاي أجي بعدها صفتين؟ تمام. هستبعد برضو هنا دي، يبقى استبعدت A ودي، افضل B وC. هنا بقى نشوف على اول اتنين. لونج ده تبع ايه؟ الشكل. واولد تبع العمر، تمام ماشي. وودن تبع المادة الخام، فتنفع. لونج شين شكل، الاولد عين عمر، وودن ميم ماتيريال اللي هي المادة الخام، تمام، عشان الوودن تبع المادة الخام. السؤال رقم 15. The American tourists were wearing not sunglasses. big شكل، تمام. ريد لون، تمام. بلاستيك مادة خام، تمام، تنفع. 16. I love wearing my نقط جلابية because it is very cool in the summer. الكوت جاب لك مادة خام. احنا قلنا المادة الخام ديت بتكون في المربع اللي ايه المربع اللي قبل الأخير، فالمفروض لو جه يبقى يجي بعدها صفة واحدة مش صفتين، تمام. لما تيجي حل بذكاء، ماشي، تمام. الكوت جايب لك هنا اللونج شكل، كوتن مادة خام، لوس حجم، لا غلط. لونج شكل، لوس حجم، كوت، تنفع. يبقى إذا الإجابة إيه؟ تنفع. اللي هي برضو يعتبر هي الأخير. لا بس هنا مفيش كومة، لازم يكون في فاصلة بتفصل الصفات. رقم 17. She is wearing a not scarf. أول حاجة جرين اللون وبعدها الشكل، لا الشكل بيجي قبل اللون. وصف بريتي، تمام، وبعدها اللون وبعدها نيو. احنا كنا بنقول ايه؟ وحش، علم. هنا بريتي تبع الوصف، تمام. أول حاجة الواو. بعد بريتي جرين اللون، تمام، وبعد اللون العمر، لا غلط. قطن برضو احنا قلنا نحل ايه بذكاء. القطن ده في المربع اللي قبل الاخير، يعني المفروض يجي بعدها صفة واحدة مش صفتين، يبقى الاجابة بالاستبعاد ايه؟ الاخيرة. نايس وصف، لونج شكل، بلو لون. ودلوقتي هنسيب السؤال 11 لحد 19 واجب في الكومنت، تمام. والناس اللي هتجاوب الأسئلة هنجيبها برضو فين في الفيديو الجديد إن شاء الله. وكده نكون خلصنا مراجعة الوحدة العشرة كاملة، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.